تعليقات هواي ضوجتني وسب على ماما. يابا هلا والله، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. خلونا احنا وياكم نشوف رد البنت الشلحة على امها، وليش يسمونها شلحة بالبيت. حطونا لايك واشتركوا بالقناة. شلحة. نتعرف وياكم على الطفلة رندة. يا هلا ومرحبا، نورتينا يا حلوة، شلونك؟ الحمد لله. رندة، شنو رأيك بالترند اللي صار في مواقع التواصل الاجتماعي بالسب والشتم على والدتك؟ ما اعرف، بس يعني التعليقات هواي ضوجتني وسب على ماما. وانا ما قبلت عليهم. يعني انا اريد ارد بس ما اقدر. ما أقول تقدرين. يعني خلي اسكت وهم خلي يردون على راحتهم. زين، من شفتي يغلطون ويسبون ويحجون على ماما، يعني انت سويتي هذا المقطع اللي دزيتيه للبيجات والي سويتي يعني بعلم ماما لو بدون؟ لا، بدون. يعني ما حد يدري وسويتي؟ انا قاعدة وحدي بالاستقبال مالتنا، واخذت تليفوني انا عند حساب تيك توك، فصورته وصعدت لماما، قلت لها ماما نشري هذا الفيديو. ماما شافته ونشرته. زين، شنو رايك بالعالم اللي تكتب رنده تحت تهديد امها؟ لا بالعكس، يعني انا كنت وحدي. وصورته ما حد يمي ولا واحد، بس اني والتليفون، وانا صورته وحدي. زين، رنده، اريد اعرف علاقتك بالبيت ويا والدتك، يعني مثلا من انت ما تصخرين، احنا كل امهاتنا تصيح علينا وتطلع لنا القاب، انت شنو علاقتك بوالدتك بالبيت؟ احكي لي على طبيعه علاقتكم. طبيعية، وماما تحبني وأنا أحبها، وتدني يعني تسخرني على أي شيء. إذا ماما تعبانة أنا أشتغل بمكانها. حياتي. وهي يعني تدزني على أشياءات أنا أروح أجيبها من غرفتها، من غرفتي. ايه زين، الشلحه لقب يعني تطلق عليك والدتك؟